راح لابن العم تحتاجية، راح لابن العم تحتاجية، راح لابن العم تحتاجية، راح لابن العم تحتاجية، راح لابن العم تحتاجية. امتاز من كم؟ اشكر كم؟ امتاز من كم؟ امامي مبروك. امتاز من كم؟ عمي قرنوص حبيبي، عمي عرنوص حبيبي. يا اهلا وسهلا. امتاز من كم؟ امامي هاي العمام شفتها شلون بالشدة تجي؟ والله والله خوش وقفونا، خوش وقفونا وقفه على الشارع العام. لا قل لي وين بيتهم؟ يابا اني ابنك راح ابيض وجهك وانفرك. تنفره شنو لك؟ قدام العالم. وين بيتهم؟ هذا وراه. راح لابن العام تحتاجية، راح لابن العام تحتاجية، راح لابن العام. نايمين نايمين، الدنيا ظهاري. هذا الباب من هنا، تقول باب من يا ولد صغيرون بلكي يصلح لهلك. لا بابا شنو يا صغيرون، هو هذا ابوها بس سمول حجم ولادي. هذا ابوها؟ اي هذا شرس. ولك ايش لابس لك غبط مال ذاك شان؟ قل له قل له عمو احنا جينا على مود نخطب جلالة. ايش؟ انت جيت شنو شاي شنو جايب اعنام طناطله؟ لا احنا زينة. بابا انت شي طاب مو قلت لك شرس؟ شرس مبين عليه من قبلطه هذا. يا الله هذا عمامه، تعالوا. يا الله يا الله يا اهلا وسهلا، تفضلوا. okay شنو ياكل شنو لك؟ وين البيت؟ قال لنا بيت 800 متر و14 غرفة وحمام شرقي وغربي. وين هذا؟ لا بابا هاي قاعة مال نقاشات، ايش فيك انت؟ البيت بالجانب الثاني. يعني ننغشهم يا ينغشونا؟ لا ان شاء الله ننغشهم. ان شاء الله ننغشهم. ابشروا. ايش قلت؟ قلت ابشروا؟ لا مو قصدي تفضلوا ابشروا. حسبالي دي تعال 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 وراي، عندي حكي وياك. اقول لك هو هذا الشرس مستبد برايه. مستبد؟ وش كان كان دجاجه بدخل. شوف دابل لك انت ما تدخل نفسك، خليني انا احكي وياه. هو انا كم جله ناريتي من زود علي. كلامك مضبوط جدا. لا تجادلني، اما شغلة الذهب والثياب هم خليها علي. هو انا كم جله ناريتي من زود علي. فعلا كلام الذهب. هذا الشرس مالك قبضته قوي عن هاي النسرة. وين الشرس هذا؟ لا بس شخصيته قوي، مستبد برايه. ايه هذا المستبد صار فريس بعد عمك. مثل ما وصيتك استهلكت. يا اهلا وسهلا، نورتونا. يا اهلا وسهلا. لا تتدخل. يا اهلا وسهلا. اقول لك ها بابا. قول بابا شلع قلبك، هاي شو اسمها المرة؟ اسمها رافقية. هاي ايه هاي قولية مش رافقية. واضح. احنا حقيقة جايين خطابة ناخذ ابنكم وبنتنا. ايش بيك يابا؟ مو تخربطت صوت العطر مالك هذا ب 21 دولار، كلها تعبية كلها تزوير. قلت لك خلي قولوني وفضها. ايه يعني احنا جايين نخطب بنتكم لابننا. يا اهلا وسهلا، ترى احنا ما رايدين شيء، رايدين 10 كيلوات ذهب، اهم شيء بالدنيا السكر. فعلا فعلا كلامك مضبوط. شنو؟ بابا لا تنفعل، هاي امور شكلية علينا بالمضمون. ولك يا مضمون كل الحكي طلع قدامك. عيني قطعوها واخذوها، احنا ما عندنا شروط، شروطنا المقدم اهلا وسهلا والمؤخر انا في خام. هو هذا الحكي ما يزعل. قوم قوم بوس راس عمك هذا النشر الشرس كلش المستبد المستبد برايه وينه؟ بس لو غسل ده قوم بوس راسك. اشكرك بابا. مو انا عمك. اشكرك عمو. طبعا ما عاد انا اشكرك، وان شاء الله اكون عند حسن ضمتكم. شنو؟ قصدي لما. قصدي يعني زكاة تطلع من يومكم. هذا الحكي اللي سمعونا هالهولة حتى باشر نروح المحكمة. هلو جريه. اكيد مشتاق لي. كلش مشتاق لك. عجبتني ابني، عندك ذوق وانيق وملك كنج على ابوك. ملك الاناقة خبلت نص البلد. ملك الاناقة. ما شاء الله اختيارك كلش دقيق، عجبتني. الحمد لله. اقول لك علي من طالع هاي؟ على مو تنكيه. مش وقت الشربت، يلا يلا مشونا المحكمة. يلا. وين الشرس؟ ورانا الشرس.